ورجعنا لكم فيديو جديد. السلام عليكم. طبعا هذا اول عنقود الدرايج حلواني. ماكو هذا فيديو، هذا هنا عنقود هم رايج. هذا هرش واحد حاليا. ها بالمناسبة هاي أول سنة يحمل، يعني هن شدلتهن قبل سنتين، يعني العام يعني حملهن بسيط، بس السنة يعني لا اختلف. اخذكم مسافة يعني تصوير، تشوفون شلون تستخدمون هرش العنب حتى يحمل، شنو تستخدمونه. طبعا هذا كيمياوي، هذا يعني نقول كيمياوي او سماد، السماد السعودي، تمام. السماد مالت الحيوان يعني تحفر له حفرة جوا الهرش، يم العرج مالته مقابل الجذر، حتى شنو الدفنه هذا راح يخيس يا يطي مفعول الهرش، يطي مفعول الهرش يعني يطي حمل زايد. تمام. هسه احنا ناخذكم مسافة، وبالمناسبة عندي هاي شجرة تفاح، عندي 6 أنواع عنب. هنا حلوان ورايج. يا الله، بسم الله الرحمن الرحيم. هاي الجو كلها حلواني. عند هذا الهرش شكلها هاي تختلف، تركي. شوفوها. خلونا نكمل. عند هذا الهش الثاني هذا هم تركي، شدة تركي. تقريبا العنقود يطلع كيلو. العنقود تقريبا يطلع كيلو. ولهنا ينتهي الفيديو، إن شاء الله بالفيديوهات الجاية نشارككم أكثر عن التفاصيل.